احنا قدام حلقة للتاريخ، حلقة هتسطر في التاريخ، حلقة هتخص فيها النادي الأهلي تاريخيا في كأس العالم للأندية، والأهلي وهو بيساعد الإسماعيلي في أزمته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رب انصر اخواننا في غزة واشف مرضاهم رب العالمين وثبت أقدامهم، اللهم آمين، واحفظ مصر من كل سوء، اللهم آمين يا رب العالمين. حلقة نارية مع المهندس أحمد التوامي، الأهلاوي العاشق للأهلي ومحترم نادي الزمالك. النهاردة انفانتينو طلع بيشيد في النادي الأهلي، بيمدح في النادي الأهلي إنه نادي عظيم، نادي له تاريخ، نادي له قاعدة جماهيرية عريقة، وبيتوقع حضور جماهير بالكوم في مباراة الافتتاح. نادي بيشكر في تاريخه وفي بطولاته اللي في القارة السمراء. نادي بيمدح في تاريخه بعدد مشاركاته في كأس العالم للأندية. ومن ضمن الكلام اللي بيقوله إن النادي الأهلي في افتتاحية كأس العالم للأندية لأول مرة في التاريخ هو فخر لكلا الناديين سواء الأهلي أو إنتر ميامي، ويسجل اسم النادي الأهلي بالذهب في تاريخ بطولة كأس العالم للأندية، زي ما قرر هو والفيفا انفانتينو بتغيير نظام تقديم اللعيبة في بداية البطولة وفي جميع مباريات البطولة. بمعنى انت كنا في العادي والطبيعي الفريقين بيخشوا قصاد بعض على التوازي وعلى رأسهم الحكام. دلوقتي لا، النادي هيختار اغنية خاصة بيه تقديمها له بتخص مبادئه واخلاقه وتاريخه، مع انها تختار اسطورة من اساطير النادي وهو النادي الاهلي. اختار الكابتن احمد شوبير في تقديم اللعيبة. كابتن احمد شوبير هيمسك المايك ويقف في قلب الملعب ويذيع عن كل لاعب باسمه، واللاعب اللي يسمع اسمه ينزل بتقديمة تاريخية احترافية خرافية، وينزل يقفهم زي نظام الممر الشرف اللي بيعملوه ده، تمام، الفرقتين قصاد بعض. دي التقديمة التاريخية بتاع النادي الأهلي. النادي الأهلي زي ما هو بيسطر في التاريخ وبيسجل اسمه بالذهب في التاريخ، هيسجل اسمه في التاريخ في الدوري المصري. شغال على عدم التعصب ما بين الجماهير الأهلاوية والإسماعيلية، شغال على توأمة الإسماعيلي بالأهلي. إزاي؟ أقول لك أنا، في فكرة بيتم دراستها على الترابيزة دلوقتي قدام مجلس الإدارة بتاع النادي الأهلي، وهي الفكرة ديت إن هم يجددوا لعلي معلول ويقنعوه إنه يروح يلعب سنة في الإسماعيلي. تقول لي علي معلول؟ أقول لك علي معلول. فكرة طرحت في الموضوع وبيتم دراستها دلوقتي. في حال إقناع علي معلول وبعض من اللاعيبة الأهلاوية اللي مقيدين في الأهلي سواء هيروحوا بالإعارة أو البيع، هيتم تنفيذ هذه الفكرة فورا وتدعيم الإسماعيلي ببعض من اللاعيبة تشيل الإسماعيلي هذه السنة لحد ما يحاول يقف على رجله تاني. يا عم ما هو في كف كيد للإسماعيلي، أقول لك هيتشوف لها مخرج. حلو، طيب دي فكرة لسه مفيش أي حاجة فيها جديد، ماشي. نادي الإسماعيلي حالته ميؤوس منها، ظروفه صعبة، حاله وحال جماهيره يصعب على اليهودي، تصعب على الكافر. إدارة فاشلة ورطت النادي في إيقاف قيد فترتين بسبب غبائها، بسبب عدم فهمها للوائح والقوانين، بسبب فشلها إداريا. يعني إيه تجيب لاعب اسمه سيد ربيع وتقيده في الفترة اللي هي يتم فيها اللي هي فيها إيقاف قيد ليه، يقوم
الفيفا تكتشف الموضوع تقوم جايه منزله فترتين كده غرامه 10,000 فرنك سويسري زائد غرامه زيهم للاتحاد المصري. ومش عاجبهم بقى الاداره كمان ان بتفرض عليا غرامه وفترتين ايقاف كيك عشان الغلط اللي هم عملوه. باعتين بيان رسمي للفيفا يقول لك احنا معترضين على هذه العقوبه ومش قابلينها شكلا وموضوعا ولا الغرامه وقصص وروايات كده. الله يكون في عون جمهور النادي الاسماعيلي بسبب فشل اداره زي ديت. انا مش عارف ليه وزاره الشباب والرياضه مش عاوزه تتحرك تقيل هذه الاداره اللي مصممه تمسك في الكراسي، مصممه تمسك في الكراسي وتمسك النادي تنزله اكتر ما هو نازل، توقعه اكتر ما هو واقع. المفروض وزاره الشباب والرياضه تتدخل تحل هذه المشكله، ان كان تحل هذه الاداره ويجي اداره تانية او تدعمه ماليا. هو ما ينفعش نادي عريق زي ده بجمهور عظيمه زي ديت يتساب حالهم بالوضع ده. نيجي بقى هنا لتوأمة الزمالك وبيراميدز. الزمالك وبيراميدز عاملين توأمة وحب عظيم قوي بينهم وبين بعض. الزمالك فاكر ان التوأمة ديت هتعود عليه بلعيبه او هتعود عليه بفلوس او هتعود عليه باي حاجه، ولكن ما يعرفش ان بيراميدز هي اللي مستغليه التوأمة دي لصالحها. في حال لما كان الزمالك مش عاوز يلعب سوبر المصري وكان متفق مع بيراميدز ان ما يروحش عشان يوقع البطوله، بيراميدز لفت من وراه وريحته وراحت البطوله وخسرت من الاهلي. وبسبب التوأمة برضه الزمالك على طول بياخد التالت، بيراميدز بتاخد التاني. بيراميدز خدت بطولة افريقيا، المفروض كان الزمالك هي اللي تاخدها. بيراميدز في 8 سنين بقت بطلة افريقيا رسمي نظمي. فينك يا زمالك دلوقتي؟ وجمهوره اصبحهم او بعض من جمهور نادي الزمالك اصبحهم بيشجعوا بيراميدز، ليس حبا في بيراميدز كرها في النادي الاهلي. ده فشل اداريا، فشل جماهيريا، فشل كل حاجه. تخيل لما الزمالك تعمل لجان الكترونيه علشان تغيب الجمهور بتاعها، توجه الجمهور بتاعها لاتجاه معين وتخليه غافل عن الحقيقه. يبقى ده مصيبه وكارثه ولا مصيبه وكارثه؟ تخيل لما احد فئات جمهور نادي الزمالك اللي واخدين الجنسيه الامريكيه وعايشين في امريكا، تمام، طلع بيتفاخر، تمام، ان هو سبب الحقيقي في كشف ان تأشيرة زيزو بالغلط وشارك في كاس العالم بالغلط ولازم يتحاسب ويعمل ايقاف لاعب له. تخيل لما يطلع يقول لك انا عندي اوراق رسميه بتثبت ان الانديه اللي لعيبه النادي الاهلي او بعض لعيبه النادي الاهلي بتدعم القضيه الفلسطينيه وبتدعم اخواتنا في فلسطين، وناشد السلطات الامريكيه ان هي تتواصل معايا عشان ابعت لها الورق ده عشان امنع اللعبه ديت تشارك في كاس العالم للانديه. تخيل لما لاعب بالفكر ده، او معلش قصدي مشجع بالفكر ده، بيفكر بالمنظر ده، بيفكر انه يتاجر بالقضيه الفلسطينيه عشان خاطر الاهلي يخسر لاعيبته. انا المفروض لاعب من عندي مشي من عندي خلاص، وحتى لو ماشي غصب عني ولو دراعي خلاص بقى هو مشي، اتجاهله، اسيبه، ما افكرش فيه، افكر في مشاكل انا، افكر في اللاعيبه اللي موجوده عندي دلوقتي، اللي عاوز اجدد لها ومانيش عارف، اللي عاوز ادفع مستحقاتها ومانيش عارف، زي حسام عبد المجيد ومحمد شحاته. اللي واحد منهم حسام عبد المجيد جاي له عرضين، واحد بلجيكا وواحد روسيا، تمام، ومحمد شحاته جاي له عرض كرواتي. هيخرجوا ليه؟ اللي هو المفهوم الوحيد لحد دلوقتي ان دول طالعين كوبري علشان يرجعوا النادي الاهلي. فتركز مع لعيبه زي ديت وجدد لهم. هما الاثنين رافضين التجديد، الاثنين عاوزين يحترفوا. جدد مع مشاكلك وقف جيتك، جدد مع ادفع مستحقاتك القديمه، ادفع ديونك اللي وراك، فكر ازاي تجيب رعاة جديد عشان تدخل
مصدر دخل جديد للزمالك. لا، يفكر ازاي يأذي اللاعب اللي مشي من عنده، يفكر ازاي وشغله الشاغل كله ان عاوز يوقف زيزو ويعاقبه وياخد منه فلوس. شفت التفكير وصل لحد فين؟ تفكير يوقع نادي الزمالك 100 سنة تحت. تخيل توأمة نادي الزمالك هي دلوقتي بقت تعود بإثمارها الناجحة على نادي بيراميدز. توأمة الزمالك وبيراميدز بتعود بثمارها الناجحة على بيراميدز وليس الزمالك. يعني انت الزمالك طلبت زلاكة من بيراميدز، بيراميدز رفضت. طالبة لعيبة تقيلة من بيراميدز، لعيبة نفسها رافضة والزمالك وبيراميدز رافضة. البيراميدز تشتري سيف جعفر وابن اسامة نبيه وابن فاروق جعفر، يشتروه عادي. يدوله دونجا ويدولهم مش عارف مين الفاشلين في بيراميدز عادي، لكن يدوله لاعب اساسي لا، يدوله لاعب تقيل لا. دلوقتي بيراميدز لا ولا بطل دوري ولا بطل كاس، يبقى هتشارك في السوبر المصري ازاي؟ بالكارت الذهبي. فبيراميدز دلوقتي بتشارك في السوبر المصري بالكارت الذهبي. الاهلي هيقابل بطل كأس العاصمة، وبيراميدز بالكارت الذهبي هتقابل بطل كأس مصر وهو الزمالك. هننهي مع بعض الحلقة بوسام ومصطفى محمد. وسام مؤخرا جايله عدة عروض، أهم عرض فيهم عرض ب8 أو ب10 مليون دولار. لسه رقم بيتراوح من ال8 وال10 مليون دولار، ولكن هيتم مناقشة هذا العرض بعد نهاية كأس العالم للأندية. في حال خروج وسام أبو علي هيتم التعاقد مع مصطفى محمد، اللاعب المصري الدولي مهاجم منتخب مصر. هو ده اللي هيعوض مكان وسام. في بعض من الجماهير المصرية مش عاجبها مصطفى محمد، يقول لك مش أحسن حاجة مؤخرا، بس أنا بقول لك هو أفضل من محمد شريف اللي بعض من الجماهير النادي الأهلي محتاجاه دلوقتي. هم عمالين شغالين مقارنة ما بين الاتنين، بس أنا من وجهة نظري مصطفى محمد أفضل بكتير من محمد شريف، بعد احترامي لمحمد شريف وإمكانياته واحترامه. ولو وصلتوا معايا لحد هنا اذكروا الله وصلوا على النبي فضلا وليس أمرا. اللايك بتاعك الجميل، ولو مش مشترك في القناة اشترك عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.